السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدراري الدريات، ça va؟ بخير؟ معكم مومو سامي، ديما fort على الخبر. متنساوش تدعمونا ب j'aime، اشتراك وشي تعليق يكون زوين و partager مع الحباب ديالك. اليوم حلقة جديدة، هاد الحلقة استثنائية. غادي نهضرو على واحد القصة صرات لي انايا، عمرها تنسالي في حياتي، عمرها تنسالي في حياتي كاملة. هاد القصة هادي شفت شي حاجة بعينيا اللي قليل اللي كيشوفها بنادم، وهاد الحاجة هادي في التالي تعرفوها. عيشوا معايا القصة من الأول حتى للتالي. المهم نبداو في القصة ديالنا. واحد النهار كانت عندي واحد 8 ديال السنوات، 7 السنوات. كنا ساكنين في واحد الحي قديم، مدينة قديمة كما نقولو، المدينة القديمة. هذيك هي المدينة القديمة نتاع هذيك المدينة هذيك هي البلاصة القديمة نتاع هذيك المدينة هذيك. كنا ساكنين في واحد الدار قديمة، قابضين واحد البيت انا والوالد. انا والوالد هذيك الساعة كنت انا والوالد والوالدة، صافي. المهم كنا كارين تمايا بيت، وسط الدار كاين يعني حوش كبير. الدار فيها غير السفلي، وسط الدار كبير قداش يلعبوا فيه العواد. المهم انا كنت نلعب كرة تمايا. الوالدة ديالي ما كانتش في البيت ديالنا، كانت في البيت مع جارتنا مولات الدار، مرا كبيرة ساكنة الراسة، بيتها الراسة وكوزينة ديالها الراسة. المهم بقيت نلعب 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 نلعب، فزت هكا واحد الوقيته وتجي داخلة واحد المرأة لابسة جلابة خضرا، باقي عاقل عليها كيما دابا، كيما دركا باقي عاقل عليها، بحال اللي فيلم عمرو يتنسى. المهم جاية داخلة، حلت الباب، لابسة جلابة خضرا، لابسة فرانة بيضا وبلغة، بلغة نتاع النساء ماشي نتاع الرجال، بلغة. المهم بلغة، طق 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 طق. انا راني نلعب كرة وهي جاية داخلة، بقيت نشوف فيها خطرة واحدة، بقيت كنشوف فيها فراها غادية هاد المرأة، عمري شتا دخلت للدار وجاية داخلة. تولي دخلت للبيت ديالنا، دخلت للبيت ديالنا ومشيت هكا نجري نتبعها. المهم قلعت البلغة ديالها، وحنا في البيت ديالنا كان عندنا غير بيت واحد كما نقول. في القنت ديال البيت كان هذاك واحد اللوحة بحال هكا وفوقها الفراش. هذيك اللوحة جاية على حسب واحد المات فوق الأرض، البنك ولا كيقولوا له، جاية بحال هكا مات فوق الأرض وفوقها الفراش. والوالدة كانت دايرة واحد الحجاب هاود من الفوق حتى لتحت ومغطيتها، هذيك تحت اللوحة مغطية هذاك المات اللي باقي. هكا كانت دايرة البيت ديالنا ومفرشين غير في الأرض، والطابلة ديال الماكلة في الوسط، يعني الطابلة هي ديال الأرض، هداك الشيء تاع الدراوش. التلفازة والخرج والماريو جايين من الجهة الأخرى، والجهة اللي فيها البنك ديال الفراش جاي يعني خصها يعني جاي مور قدام الجهة الأخرى، يعني الجهة نتاع فين ناكلو وفين نعسو. المهم قلعت البلغة ديالها، تمشات فوق الحصيرة ديالنا، طق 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 طق، هزت هذاك الحجاب ودخلت تحت البنك وحطت عليها الحجاب. أقسم بالله لكم أقسم بالله العلي العظيم إلى هذا الفيلم عمرو يتنسى. اللي كانت عندي 7 سنين وباقي لحد الآن هذاك الفيلم القطاب باقي لي في عقلي. المهم دخلت. حطت عليها الحجاب وانا تخلعت، شكون هادي شكون هادي؟ مشيت نجري عند الوالده. الوالدة راها مريحه مع مولات الدار معايا البيت en face لبيتنا، جاية بيت en face البيت والحوش كبير. هذيك هي قلت لها ماما واحد المرأة راه دخلت لبيتنا. قلت لها ولي شكون هاد المرأة هادي؟ قلت لها واحد المرأة راه لابسة واحد لابسة جلابة خضرا دخلت للبيت ديالنا، دخلت لهيه وناضت تما معانا وما ناضت مولات الدار ومشات مارقيت. قالت لي ها ما كاين حتى حاجة. قالت لي مولات الدار واش كانت لابسة؟ قلت لها كانت لابسة جلابة خضرا خالتي. هذيك المرأة مسكينة سميتها خالتي بدون ذكر الأسماء. المهم وفي التالي عاد عرفت بلي هذيك يقولوا لها عمرت الدار ولا المهم جن، هذيك جن، سبحان الله العظيم. المهم القصة ديالنا غادي تكمل هنايا، ولا صرات شي قصة بحال هادي يكتبها لنا في كومنتات ولا يدخل عندي الانستغرام ويصيفط لي القصة ديالها. هذه قصة ديالي انا شخصيا. المهم ما نطولش عليكم، ما تنساوش تدعمونا ب j'aime، اشتراك وشي تعليق يكون زوين و partager مع الحباب ديالك. ما نطولش عليكم، bye.